كيما les gâteaux. سيد هواري عند Trasparente già. عرايس عرايس. C'est-à-dire notre patrimoine culturel راه ينقص de plus en plus. الحايك راه يتنسى، المراه ولات دير جلابه، عبايه، ملايه اللي ماشي تاعنا. Donc on a essayé par cet événement باش نعاودو نحبو في الحايك. Je sais que ما نقدروش نلبسو كل يوم باش واحد يروح يخدم ولا يروح يقرا، mais عرس تحماد واحد في بلاصه ما يدير جلابه يدير الحايك تاع بلاده. C'est ce qu'on a essayé de faire aujourd'hui. الفكرة هذه bon أنا personnellement ça s'est fait à Alger, à plusieurs reprises même. Donc quand j'ai vu que les villes de la capitale ont revécu un petit peu leur cachet d'antan, j'ai vraiment essayé de le refaire ici à Oran. On s'est donné rendez-vous aujourd'hui à la place d'Armes et on l'a fait. الحمد لله, les participants étaient là, je les remercie d'ailleurs, بلا بيهم كون ما صرا والو. تجاوب honnêtement, bon, أنا j'étais un petit peu sceptique vu que c'était une sortie guidée, il n'y avait pas d'autorisation, il n'y avait pas de sécurité. كنت خايفة justement من الناس كيفاش غادي يديروا معنا. كاع الناس فرحوا، كاع الناس ضحكوا، كاع الناس جاو تصوروا معنا، tout le monde était content الحمد لله. Déjà من قبل ملي كنت صغيره كنت نحوس باش ندير حاجه كيما هكا. Heureusement ساره grâce à ساره grâce à Facebook درتها ودرت حاجه اللي كانت في خاطري في شحال. كي شفتهم نزلوا من الترام خلعوني، بصح ça fait plaisir، تفكرت les traditions تاعنا، يعني نسحقوا انا les années 80 نعقل عليهم، شبانيه كدير بصح ça fait plaisir خويا. ماذا بينا الصوالح يولوا، هي parce que كي راحوا هادو راحت الحشمه. بماتنا ملي كانوا صغارات وكاع كانوا عندهم معنا كوليجات وكاع، ça fait plaisir. ماذا بينا خطره تكرر هذا. وانت ماذا بيك تتكرر كتظاهره ولا تولي صح؟ صافي انا ماذا بيا المراه تاعي من القدام ان شاء الله تلبس هذه.